امسكها. شو بدك؟ افتح لك اياها؟ لازم تمشط شعرك مثلي أنا، هيك. وأنت كمان عم تبكي مثل مرتي؟ البكي مو منيح، لازم تبتسم هيك. أنا كمان عندي شورت مثل هاد بالبيت، بدي أبعت لك إياه إلك منشان تلبسه، بس رح يطلع كبير عليك شوي. أنت شو اسمك؟ منى. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.